إلجران ماها بأخذهما بعيدا في هذه اللحظة. فلاد ونيكي وإلجران ماها بالبحيرة العملاقة. لأنه مكتوب هنا على اللوحة تحذير إلجران ماها موجود في البحيرة. لم يقرأ فلاد ونيكي هذه اللافتة. هنا نجد لافتة أخرى أمامنا تحذير السباحة هنا ممنوعة. ماذا؟ ألا يجيد فلاد ونيكي السباحة؟ فلاد ونيكي أين ذهبتما يا بطلين الصغيرين؟ رأيتم اقتحم لإنقاذ فلاد ونيكي. الآن تبللت بالكامل ولم أجد فلاد ونيكي في البحيرة. انظروا لافتة أخرى، لا تبولوا بالبحيرة. لا تقول لي الآن أن فلاد ونيكي تبولا ولهذا السبب قفزا في البحيرة. لا يمكنني تخيل ذلك على الإطلاق. نحتاج مساعدتك الآن. معك فقط يمكننا إنقاذ فلاد ونيكي من إلجران ماها. عشان الفيديو للنهاية لنتمكن من إنقاذ فلاد ونيكي. لا تغادروا وتابعوا الفيديو حتى النهاية. أنتم تعلمون إلجران ماها شرير للغاية. انظروا لا تزال هناك لافتة معلقة على الشجرة. احذر لا تشرب من هذا الماء. لا تقول لي الآن أن فلاد ونيكي كانا عطشانين ولهذا السبب قفزا في البحيرة. لا تشرب الماء، إلجران ماها بالبحيرة. كيف ننقذ فلاد ونيكي من بحيرة أمام إلجران ماها؟ اللافتة تقول بوضوح طيران الدرون مسموح. أتعرف ماذا يعني هذا؟ سنطلق طائرتنا المسيرة معكم الآن وننقذ فلاد ونيكي من هذه البحيرة. أفاتمينا. تحلت بطائرتنا المسيرة لإنقاذ فلاد ونيكي من وحش إلجران ماها ونسي. نحن لا نتمكن من ذلك أيضا. أوه البحيرة كنا هنا. يجب إيجاد فلاد ونيكي بالبحيرة. اللوحات تعج بالتحذيرات. ولا يوجد أحد هنا حتى الآن. لا أرى أي شخص على سطح الماء. بابوس فلاتون نيكي. إليكم إلجران ماها. ظهر فجأة ثم اختفى عن الأنظار مجددا. يا هل تحاول إخباري بأن إلجران ماها رأى فلاد ونيكي للتو؟ ما أعرف. علينا أن نواصل البحث. نحن نعلم أن فلاد ونيكي موجودان هنا في مكان ما. أحتاج إلى سترتك الواقية. كان إلجران ماها. لكن إلجران ماها اختفى. أعد أرى. لكن ما زلنا نراقب البحيرة بالطائرة المسيرة. كونوا في غاية اليقظة. نحن بحاجة إلى مساعدتكم. جدوا فلاد ونيكي في أسرع وقت. لايك لفلاد ونيكي. لا ننقذه صح؟ علي أن أبحث هنا بين أعواد القصب. أظن فلاد ونيكي يختبئان بالداخل. كلكم تعرفون ما هذا؟ إنه عشب بحري ويمكنهم الاختباء خلفه جيدا. أعتقد أن هذا مخبأ جيد جدا. سنبحث معكم الآن لنرى إن كنا سنجد فلاد ونيكي في أي مكان هنا. هذا فلاد ونيكي. أثناء سباحتها تختبئ بعناية بين العشب الطويل. بالطبع يختبئون هناك لرؤيتهم إلجران ماها بالبحيرة. هذا مخبأ جيد جدا. على الأرجح لن يعثر إلجران ماها عليهما هناك. من ناحية أخرى يسبح إلجران ماها على بعد مترين فقط منهم. علينا أن نكون حذرين. يجب أن نبقى متيقظين معا. علينا إنقاذ فلاد ونيكي بأي ثمن. إلا سنفشل. تعلمون ما سيحدث إن أمسك إلجران ماها بفلاد ونيكي. هلا أريد حتى أن أتخيل ما سيحدث بعد ذلك. فلاد ونيكي يسبحان في الأمام وإلجران ماها يلحق بهما. أتمنى أن يكون فلاد ونيكي أسرع. يا إلهي هل رأيتم؟ أعتقد أن فلاد ونيكي قد هربا. لقد كانت قريبة جدا حقا. لكنهم اختفوا ببساطة ولم يعودوا هنا بعد الآن. لحسن الحظ اختفوا وإلا لأمسكهم إلجران ماها. هل تظن يا ترى أن فلاد ونيكي قد قاما بالغوص تحت سطح الماء؟ آمل أنهم اختبأوا جيدا في البحيرة أو البر. إلجران ماها قادم للبر. انظروا إلجران ماها يخرج للبر لكنه يعود للماء. بالطبع ربما لأن فلاد ونيكي اختبأ في مكان ما بالقرب من الرصيف. أنتم تعلمون أن إلجران ماها سمكة وحش والأسماك لا يمكنها العيش إلا في الماء. إلجران ماها ليس سمكة بل وحش هائل. تعرفون حجمه. سأقوم بالتحليق فوق مياه البحيرة مرة أخرى فربما نتمكن من العثور على فلاد ونيكي هناك. فلاد ونيكي يبتعدان عن إلجران ماها. بسرعة يا فلاد ونيكي أسرع. اسبحا أسرع. نحن رأينا أن فلاد ونيكي يستطيعان السباحة بسرعة كبيرة. رحلوا واختفوا ولا أثر لهم. ليس فلاد ونيكي فقط. أين إلجران ماها؟ راقبوا فأنتم تعرفون. ها هو إلجران ماها كما قلنا. لا تقل لي أن إلجران ماها أمسك في فلاد ونيكي وإننا تأخرنا. يا جماعة بليز حطوا لايك لإلجران ماها وشاهدوا الفيديو للنهاية. بإمكانكم رؤية الدرون الخاصة بنا في الانعكاس هنا وهنا الدرون الخاصة بنا فوق سطح الماء. أين فلاد ونيكي وإلجران ماها؟ أين هم؟
أنت محق تماما، لم يعد هناك أي شخص يتواجد في هذه البحيرة. كل شيء أعشاب وقمامة. يمكنكم رؤية ذلك. لا توجد الآن بقعة صفراء في الماء في كل مكان. الجران ماها لا تخطئ، فهي ضخمة جدا. انظروا إلى يا رفاق، علينا الآن تمشيط كل متر في هذه البحيرة. هل تظن أن فلاد ونيكي ربما انفصلا؟ فكرة رائعة، لكن إلى أين نطير؟ يسارا أم يمينا؟ ربما فلاد إلى اليمين ونيكي إلى اليسار. دعنا نحلق أعلى قليلا الآن، فهكذا سنحصل على نطاق بحث أوسع بكثير. عندها سنقوم بمسحها بالكامل من الجو. يمكنكم رؤيته بالفعل. البحيرة كبيرة حقا بحجم ملعب كرة قدم. كل المياه هنا في نفس المكان الذي بدأنا فيه الفيديو. ألا تلاحظ ذلك؟ إن الماء ساكن تماما، لا شيء يتحرك على الإطلاق ولا حتى موجة واحدة. سمكة بهذا الحجم يمكنك رؤيتها وهي تسبح تحت سطح الماء. هناك شيء يتحرك أيضا، لكن الماء هادئ تماما. لكن لا أين فلاد ونيكي؟ لم يعد هناك أي شيء يتحرك. يا إلهي، لا أستطيع حتى أن أتخيل كل ما حدث مع فلاد ونيكي وماذا بعد. لماذا يفعل سايتر في هذا المكان في هذا الوقت؟ ما علاقة فلاد ونيكي بالستير؟ أكيد كلكم تعرفون سيتير. سيتير هو العدو اللدود لإلجران ماها. تقصد أن فلاد ونيكي وسيتر وإلجران ماها في البحيرة. إذا فلاد ونيكي أنقذا نفسيكما. سيتير يقوم بالاتصال بنا في هذه اللحظة. صديق سايتر. سيتر، ما لا أدري، ربما صديق الكران مايا أو بلوب. هل نرد؟ لا يا رجل، أنا لا أعرف سوى إلكران مايا وبلوب. من هو سيتر؟ أكمل. أغلقوا الخط. يا رفاق، من سيتر؟ لماذا يتصل سيتر لا الكران مايا أو بلوب؟ وكل هذا في 3 صباحا في ساعة الشيطان. هذا جنون محض يا صديقي. هل ما سنعاود المقصود الاتصال بالسيتر مجددا؟ أرجوك هيا بنا. لست متأكدا حقا. كان بإمكاننا مهاتفة الكران مايا أو حتى بلوب بدلا منه. هل هذا هو صديق الاثنين ربما؟ هل هي 3 سمكات تتصل بنا؟ شايفين هذا سيتر وقاعد يرن يا شباب. انا اتصل يا رجل. لا يا أظن. شباب هل يرن؟ الشش اسمته قليلا انه يرن يا صاح. كم هذا جنوني. الحين لازم نأمل بس ان السيتير الحقيقي يرد يا رجل. ما عندي يكون اي صادق في فكرة. الواقع. مو قلت لكم صديق الكران مايا صح؟ ايش رأيكم؟ يا جماعة حطوا لايك. المشترك غير متاح. يا رجل، من كان عليه مرة فورا يا جماعة؟ يا إلهي. لا أراه تحت الماء مجددا. لا يمكنك الرد وأنت تحت الماء. كان على اليابسة ثم عاد للماء. كانت لدينا فرصة واحدة فقط للاتصال بالسيتر أو الرد عليه، والآن قمنا بمعاودة الاتصال. هذا لا ينفع يا رجل. ربما كان الأفضل لو لم نرد. الآن يمكننا التحقق من هوية هذا الزايتر. أنت محقا ليس لدي أدنى فكرة عما يجري يا رفاق. الكران مايا نحن نعرفه، وبلوب نعرفه نحن أيضا. مهلا يا سايتر، أخبرني من هذا الشخص؟ أنا لا أهلا أعرف ومرحبا الخطأ. بكم في قناتنا كايمان وفليكسي. أنا كايمان صاحب هذه أنا اسمي القناة. هو فليكسي. يمكنكم الآن بكل سهولة الاشتراك في هذه القناة مجانا، لأن الاشتراك في يوتيوب هو أمر مجاني تماما يا رفاق. والأفضل أن تتركوا جميعا يا من تشاهدون الآن إعجابا. والآن علينا أن نرى من هو سيتر. ما نعرف السيتر داتو لا أنت سيبرتت لك تعرف فقط الكران مايا أجل، وبلو. نحن نعرفهم. فلكن فليكسي لكن نشاهد السيتر معا. السيتر هذا؟ هيا على يوتيوب. نحن هنا، انظروا، وهنا لدينا. ما نبدأ بعد والفيديو يكلمنا مباشرة. يا إلهي، هل هذا صوت ثعلب الماء هذا؟ أكل نضغط عليه. هيا يا أصدقاء، هنشاهد معكم رسميا على يوتيوب. لقد أخبرناكم سيتركوا إعجابا قويا، وسنقوم بتحميل الفيديو معكم الآن لنرى ما هو. من هو هذا السيتر؟ نريد معرفة ذلك بشدة. يا رجل هذا جنون، أريد رؤيته أيضا. لقد رأيته بنفسك، كان لديه ذراع أو زعنفة. ألغي نظرا هنا يا شباب، إن سيتر هو في الواقع باللوب يا رفاق. يا إلهي لحظة، دعني أرى ما يحدث. هذا سيتر؟ نعم هو بالفعل. سيتر هكذا يبدو بهذا الفم العملاق. هذا فمه الأكبر. انظر تبا. ذلك الذراع الذي ذكرته هكذا كان. حتى لاكي نفسها ما تشعر بالخوف منه. نعم لاكي. هذا بلوب، هذا بلوب، هذا بلوب. يا جماعة من الأقوى، سيتير أم بلوب؟ يا إلهي يا إلهي، لا أسمع شيئا. يا رفاق ماذا يجري هنا؟ يا إلهي سيتير، هل هذا؟ يا إلهي إنه ضعف الحجم. هل يعقل حقا أن هذا الأمر يحدث الآن؟ انتظر لحظة، هل سمعت ذلك الصوت الغريب؟ إن الكران مايا يتصل بك الآن يا فليكسي. لقد أخبرتك مفتاح الكران مايا الحقيقي هو من يتصل بنا الآن. يا إلهي إنها الكران مايا. تايمان أجبني فورا. عليك. كيف هي أحوالك يا ترى؟ هل تستطيع فهم ما نقول؟ يا صديقي.
هذا الأمر يبدو جنونيا تماما. يا فيليكسي أنا حقا لا أفهم أي شيء مما يحدث هنا. هل لديكم أي فكرة عما يجري يا أصدقائي؟ هل أنت تفهم أي شيء من هذا يا فيليكسي؟ من فضلك حاول أن تتحدث مباشرة إلى الكاميرا. هل استوعبت أي شيء مما قلته؟ يا إلهي انتظر لحظة من فضلك. شش. أغلقت الخط يا رفاق. كان الأمر جنونيا جدا. هل فهمتم أي كلمة مما قاله إلكران مايا؟ كان تحت الماء مجددا 100%. ليس بأي فكرة. كسيتر وإلكران مايا لم أفهم شيئا. سمعتم ذلك بأنفسكم. ضعوا إعجابا إن سمعتم ما قاله. أنا أرتجف خوفا يا رفاق. لا تتصلوا بإلكران مايا أو بلاب، اتصلوا بسيتر عبر فيس تايم يا فليكسي. ولماذا اتصل بنا إلكران مايا الآن إذا؟ اتصل بنا إلكران مايا عبر فيس تايم، ولكن قبل ذلك اتصل بنا سيتر عبر فيس تايم. الأمر هو ما الذي كان إلكران مايا يحاول قوله لنا بذلك؟ لا أدري يا رفاق. نكمل المشاهدة معكم. أيعقل أن يكون الأمر بهذه البساطة أن يتصلاهما؟ أن لا يزال علينا معرفة ما هو سيتر؟ من هو سيتر؟ ماذا يحدث مع سيتر؟ يا جماعة من هذا؟ يا إلهي كل شيء مليء بسيتر. إليكم بلوب وإلكران مايا. يا إلهي انظر دايما يا رجل. ستير ضد إلكران مايا. يا جماعة خلينا نشوف ده سوا دلوقتي. مش ممكن. سيتر اتصل رفقة يا إلكران رجل مايا. يا إلهي يا شباب أنتم الشخص شايفين الذي ده؟ يلي. يا رجل سيتر هنا. إنه أكبر بكثير من جهاز التلفاز هذا. يا إلهي. وها أنتم تسمعونه مجددا يا صديقي العزيز. إنه صوت البداية. لحظة يا جداد اتصل بنا للتو إلكران مايا. انظر يا ضخامة إلكران مايا. بالنسبة لا يمكن أن يكون أكبر من لي هذا. كان أي ذلك. إلكران مايا أكبر سمكة أو وحش رأيته في حياتي وهو من الأقدم، أنتم تعلمون ذلك، من الأقدم. منذ القرن ال15. إلكران مايا بالطبع أنا لا أعرف سيطر. نحن مع إلكران مايا سوف نتصل بالسيتر في أقرب وقت ممكن. قد ألحق بي إلكران مايا هزيمة نعم، ماسية. بالطبع. قد يكون بحاجة ماسة إلى عوننا. استطيع أن بالضبط. لهذا علينا معاودة الاتصال فورا عبر فيس تايم. اتصل الآن بسيتر عبر فيس تايم معك. اذهب الآن فورا. تعال قد اكتشفنا بالفعل الكثير عن سيتر سويا معكم يا أصدقاء. قاتل سيتر ضد بلوب وقاتل ضد إلكران مايا. لكن سيتير خسر أيضا أمام إلكران مايا. هذا يعني أن إلكران مايا أقوى من سيتير. بدا الأمر كذلك. لست متأكدا. سيتر ضعف إلكران مايا بس سايب بلا بعض وبكي كوالتلا. في البداية تركتم الكثير والكثير من الإعجابات، ولهذا السبب اتصل بنا سيتير هنا، وهذا هو رقمه، ويمكننا الآن معاودة الاتصال به عبر فيس تايم. وتدري ماذا يا كيمان؟ سنفعل ذلك. اتركوا جميعا إعجابا وسنتصل بسيتر معكم مباشرة. في نو يا رفق يا رجل أتمنى أن تسمعوا شيئا. ضبطت جيدا. أصدر صوتا أليس كذلك؟ نعم بالطبع. أجل يبدو لي أن هذا الأمر يبدو مثاليا يا رفاق. لا الشخص اللي تتصل به غير متاح حاليا. كما تلاحظون يا أصدقائي الأعزاء فإن هذا لا يعني سوى أن سيتر إما أنه قد قام برفض مكالمتنا أو أنه تحت الماء أو أنه قد أغلق هاتفه تماما. ربما قمنا بالدفع مستخدمين هاتين الذراعين. قد يكون هذا أو ذاك يا أصدقاء فأنتم تعلمون ذلك. ولكن ماذا سنفعل إذا كان تحت الماء؟ ماذا أعرف؟ إذا كان تحت الماء فلن نتمكن من الوصول إليه إطلاقا يا أصدقائي. أو ربما لا يمكننا فهمه إطلاقا عندما يكون تحت الماء. هذا يعني أن علينا معاودة الاتصال بهم الآن. أما ماذا علينا أن نفعل؟ سنحاول معكم مجددا في هذه اللحظة. واو إنه يعود الاتصال بنا. نبدأ العمل فورا. يا فيليكس علينا أن كيفن نتحرك. ابدأ أنت في هذه اللحظة أرجوك أرجوك. سنبدأ. سنبدأ في 3 2. ها هو ضجيج الكلاب هذا مجددا. أنا لا أفهم أي شيء يا كيفن حقا. تفهمون شيئا مما يجري يا رجل؟ انظر إلى ما يحدث هنا. لحظة خلينا نوقف شوي نعمل ميوت. فليكسي أنا مش فاهم شيء وانتو لدي كمان فكرة يا شو؟ كيفن. ماذا لو كان لا يمكن فهم هذه الأسماك إلا تحت الماء؟ بالطبع يعني تحت الماء؟ فهي تتحدث بلغة الأسماك وهذا يعني أنك لا تستطيع فهمها إلا وأنت تحت الماء. تقصد مثل الحوت اللي يسبح تحت الماء ما يمكنه التواصل مع حوت آخر إلا تحت الماء. يتكلمون عن فالأسماك تتكلم بالماء. هل نرمي الهاتف في الماء الآن أم ماذا؟ لا علينا أن نغمر أذننا تحت الماء بطريقة ما وعندها سنتمكن من فهم سي إيتر وإلكران مايا وبلوب تحت الماء. يا شباب يا رجل هذا جنوني حقا. انتظر سأقترح علي ذلك سريعا. ربما يفهمنا يا سي إيتر. يا سي إيتر نريد التحدث معك والتواصل. هل يمكنك فهمنا؟
أظن أنه يقصد فعلا أن نغوص تحت الماء يا أصدقاء. أنت هناك اسمعوا بالفعل، تدرون؟ ألم تسمع دقا ذلك؟ لهذا الهاتف. لا يهم يا رجل، سنرمي هذا الهاتف معنا الآن في حوض الاستحمام، ثم نحاول الاتصال به من تحت الماء عبر هذا الهاتف. يا جماعة الكل يضغط لايك الآن. رح ننزل تحت المي إحنا الثلاثة، كيفن وفليكسي، ومعنا الموبايل عشان نحكي بجد مع سي إيتر والجران مايا وبلوب. والمجنون في الموضوع اني اشتريت ايفون 15 برو مخصوص يا رجل. جديد تماما، بقاله يومين بس عندي. ما علينا، يلا بينا. احنا دلوقتي في الحمام وزي ما انتم شايفين السي ايتر لسه شغال. نحن في ورطة حقا مليان على الاخر. جاهز نرمي الايفون جوه دلوقتي. بالطبع لا نسمع الناس إلا تحت الماء، والأسماك الثلاث لا تتكلم إلا إن غمرنا أذننا. يا رفاق اسمعوا جيدا، سنلقيها في الماء الان. 3 2 1 انطلقوا. فليكسي انظروا، دخلت، ترونها بوضوح. يا جماعة شوفوا، آيفوننا آيفون كيفن وفليكسي غرق. لقد انتهى الامر بشكل افضل. فليكسي ادخل للداخل وانظر ان كنت تستطيع لحظة يا حمايتي. جماعة. شش بهدوء. يا جماعة لايكاتكم، رمينا الموبايل في المية وهشوف هسمع سي إيتر وإل جران مايا ولا لا. هيا إلي فليكسي، هل أنت بخير؟ أعلم أنك لا تزال تسمعني من خلال هذه الأذن. يا صاح، فليكسي هل كل شيء على ما يرام؟ ما الذي لا سمعته؟ فليكسي هل أنت بخير؟ ما الأمر؟ يا إلهي سي إيتر يريد أن يأكل بلوب وإل جران مايا. السمكة الشريرة من بين هذه الأسماك الثلاث هي سي إيتر. يا جماعة أريد أن أسمع هذا بأذني. فليكسي لا اسمع أستطيع. اسمع حسنا 3 2 1. معك حق يا رجل، معك حق. فليكسي الأمر جنوني للغاية يا شباب. لحظة، لكن انتظر، لم أفهم جملة واحدة، لذا أريد سماع ذلك مجددا. سي إيتر على الخط. لا بأس يا فيليكسي، لا تقلق يا صاح. يا إلهي هذا أمر لا يصدق. إن سي إيتر غاضب للغاية من إل جران مايا ومن بلوب يا أيضا. جماعة نخرج الهاتف من الماء الآن. أنتم ترونه يا رجل، هو الهاتف. لدينا الآن أدلة قوية تشير يا إلى فليكسي يا أن رجل، آكل يا البحر. إلهي لقد عاد للعمل. إنه على الخط، سنغلق إلهي، الخط، لا، سنغلقه. هذا لا يا يمكن. رفاق رأيتم ذلك؟ هذا جنون. يا إلهي ما الذي يحدث؟ هذا جنون لا يصدق. يا جماعة للأسف ما سمعتوا اللي سمعناه تحت المي، بس بقدر أقول لكم شغلة واحدة، كان شي مش طبيعي يا زلمة. سي إيتر ما بده بس يقضي على إل جران مايا وبلوب، هدول بدهم يقضوا على كل السمك اللي في البحر كمان، التونة والسلمون المرقط. سي إيتر ناوي يلتهم كل سمكة بتمه العملاق. شفتوه؟ تمه ضخم جدا. أمر جنوني حقا. أنا سعيد جدا لأن الهاتف لا يزال يعمل بعد تلك المغامرة تحت الماء، وكل شيء لا يزال على ما يرام. لحسن الحظ أدركنا أن إل جران مايا وبلوب وسي إيتر لا يسمعون إلا تحت الماء، فهم أسماك. أتعلم يا فليكسي، سننزل الآن فورا وبعدها سنفكر في خطة جديدة لما سنقوم به. يا لا سي إيتر شرير جدا. سمعتم للتو ما حدث. أخبرنا سي إيتر تحت الماء أنه يريد القضاء على كل ما يسبح في الماء والمحيط. يا جماعة هذا يعني أنه يريد أكل بلوب، إنه يريد أكل إل جران مايا. نعم، تروت، حبار، أخطبوط، سلمون، تونة، قاروص وكل ما بالبحر. لابد أننا نستطيع منع هذا بطريقة ما يا كيفن. لذا نتصل الآن بإل جران مايا لنحذرهم من وحش السي إيتر آكل البحار. يجب أن نحذر إل جران مايا. محاورك في هذا من المفترض أيضا أن تحت الماء توجد سيارة لامبورغيني حقيقية، وسنقوم اليوم بالتحليق فوق البحيرة بأكملها باستخدام الطائرة بدون طيار الخاصة بنا. بالإضافة إلى ذلك سنغوص اليوم تحت الماء باستخدام الطائرة بدون طيار، وسنقوم الآن بتجهيزها لذلك. هنا هو الواقي الخاص للغوص تحت الماء للطائرة بدون طيار الخاصة بنا، الذي سنقوم الآن بتثبيته عليها. نثبتها وبهذا تكون كاميراتنا محمية ضد الماء. يمكنكم رؤية ذلك. الآن يمكننا الغوص بالدرون الخاصة بنا في البحيرة. سنبدأ تشغيل دروننا تحت الماء من مسافة آمنة الآن. خلفنا توجد البحيرة التي يوجد فيها إل جران ماجا. لن نضيع الوقت وسنبدأ الدرون معكم في 3 2 1. نحن نحلق معكم الآن حول البحيرة بأكملها ونبحث عن إل جران مايا. وها هو مدخل البحيرة، حيث نطير الآن بالطائرة بدون طيار، ويمكنكم رؤية أن البحيرة كبيرة للغاية. يمكن لإل جران مايا أن يختبئ في أي مكان. ننطلق في 3 2 1. إقلاع. شاهدوا يا إلهي تنتو حقا ضخم هذا البحيرة، كل شيء مليء بالماء، ولكن الماء عادة ما يكون أزرق، وهذا الماء هنا لونها أخضر. سام، نعم، لماذا برأيك؟ لأن إل جران ماجا يعيش ويقيم هناك إل جران ماجا. يمكنكم رؤية مدى كبر إل جران ماجا فوق البحيرة كلها. إنه هناك بالتأكيد، لقد رأيناه الآن بالفعل وأنتم
أترون هذه العيون وهذه الأسنان؟ مثل هذا الفم الكبير يمكنه أن يأكل كل شيء بذلك. ولهذا السبب اتركوا إعجابا كبيرا. لقد وجدنا إل جران مايا في الحياة الواقعية. يا إلهي، لم أكن أتوقع أبدا أن نجد إل جران مايا بهذه السرعة وقد غطس. يجب علينا الآن أن نراقب متى سيظهر مجددا. وأرى شيئا أبيض هناك في الماء، يبدو ذلك غريبا بالتأكيد، لا يتناسب إطلاقا مع البحيرة حين يسبح كل شيء فيها بشكل غريب. انظروا إليه، إنه ليس فقط أبيض، إنه حتى أزرق. هذا سام، هذا سم في الماء. هل له علاقة بإل جران ماجا؟ إذا كنتم تظنون ذلك فضغطوا الآن على إعجاب. يجب أن يكون له علاقة بإل جران ماجا بالتأكيد. يمكنكم رؤيته، هذا ليس طبيعيا ولا توجد بطة واحدة هناك، وكان أكثر خضارا من هذا الجزء مثلا. انتظر، هناك في الأمام هو شيء ما. نعم، هناك شيء في الماء، على الماء، على الماء. هل يمكنكم رؤيته؟ يا إلهي، إنها بطة سوداء. يا إلهي، يا جماعة، رأينا بطة حقيقية في البحيرة لكنها لا تتحرك إطلاقا. كيف لا تتحرك؟ يمكنكم رؤيتها، لديها منقار أحمر وهي سوداء بالكامل. حلق قليلا حولها واقترب منها. أعتقد أنها من البلاستيك. هذا لا يمكن أن يكون صحيحا. هل تريد أن تقول لي إن هذه ليست بطة حقيقية؟ هذه ليست بطة حقيقية على الإطلاق. يا جماعة، ارجعوا وشاهدوا مرة أخرى. لم تكن بالتأكيد بطة حقيقية. لماذا يتم وضع بطة غير حقيقية، بطة مزيفة في البحيرة؟ لتجنب حدوث المزيد. البط يجب أن يذهب على الماء، أو لأن إل جران مايا قد أكل كل البط بالفعل. هذا ليس له أي معنى. أصدقاء، يجب أن نواصل الطيران معكم. يجب أن نجد إل جران مايا. انظروا، ما هذا؟ هناك إل جران مايا مرة أخرى. أنتم ترون ذلك أصدقاء. انظروا ما الذي يفعله إل جران مايا هناك. كم هو مذهل هذا، وكان قريبا جدا من هذه البطة. حسنا، لقد غطس مرة أخرى. لقد رأيتم ذلك. إل جران ماجا عاد إلى الماء. ما الذي يخطط لفعله في البحيرة؟ لا أعلم. على أي حال، هنا توجد فقاعات هوائية وهناك واحدة أخرى يمكنكم رؤيتها. انظروا فقط إلى ما هناك. سأطير بك إلى هناك. هل تستطيعون رؤيته؟ وكان هناك قبل قليل إل جران ماجا، وبجانبه توجد 3 من تلك الفقاعات، 3 نافورات كهذه تدفع الماء للأعلى. آمن رشاد، لمباس يحتاج بحيرة إلى شيء مثل هذا لكي يتدفق الماء إلى الأعلى. فالماء من المطر يأتي من الأعلى على أي حال. لا أستطيع أن أخبركم. يمكنني أن أخبركم فقط أن رؤية شيء مثل هذا في البحيرة أمر غير معتاد تماما. سأقول لك شيئا، هذا له علاقة أيضا بأن إل جران ماجا يسكن في هذه البحيرة. أطير إلى الأمام. انظروا، هناك بطة، هناك بطة، لكنها ليست حقيقية. أليس كذلك؟ لا، إنها حقيقية. ماذا؟ هذه بطة حقيقية. انظر، إنها حقيقية. إنها خائفة، تريد الابتعاد عن الماء لأنها تعلم أن إل جران ماجا تحتها. نعم بالطبع، لكن أخيرا وجدنا بطة حقيقية. لكنني ألاحظ أنه يوجد بطة واحدة فقط، بطة واحدة فقط في البحيرة بأكمل. هذا لا معنى. لا، بطة حقيقية، بطة غير حقيقية في البحيرة بأكملها. وأنتم ترون كم هي كبيرة البحيرة. وهذه البطة أعتقد حقا أنها خائفة. وهناك بطة أخرى. يا إلهي، ما هذا؟ هناك كابلات تصل إلى الماء عند هذه النافورة. انظروا إلى هذا، مخيف. يا جماعة، ماذا يفعل شيء كهذا في بحيرة؟ مثل هذه الكابلات التي تظهر من الماء، خاصة هذا هو الكهرباء. الكهرباء والماء ليست فكرة جيدة. هذا يعني أن إل جران ماجا محفوظ هناك في الأسفل. هناك إل جران ماجا بالضبط. عندما نقول ذلك يظهر أيضا. لا يجب أن نقترب من الماء كثيرا بالطائرة لأنه قد يصعد ويلتقط طائرتنا. نحن نطير الآن، نطير عاليا معكم ثم ننظر إلى البحيرة من الأعلى. ما رأيك في ذلك؟ لا أفهم حقا ما يوجد في هذه البحيرة. بطة مزيفة، كابلات مع كهرباء مثل هذه النافورة. ما علاقة كل هذا بالبحيرة؟ لا أعرف. أرى شيئا واحدا فقط، وهو أن هذه البحيرة كبيرة جدا، وأنها في هذا البحيرة إل جران مايا موجود. وعلى الشاطئ لا يوجد أي ناس، كأنهم يعرفون أن هناك بالضبط هناك يقطن إل جران مايا. أفضل أن أعود مرة أخرى إلى هذا. هناك هذا هو إل جران مايا. يا إلهي، ماذا يفعل إل جران مايا؟ يا إلهي، لقد غطس. أيها الناس، بفضلكم وجدنا إل جران مايا في هذا الفيديو هنا. وجدنا. من فضلكم ضعوا إعجابا واشتركوا في قناتنا. ابقوا بالتأكيد حتى نهاية الفيديو، لأن لدي شعور بأننا يجب أن نغوص تحت الماء أيضا. سنغوص تحت الماء في طائرتنا بدون طيار اليوم. لا تنسوا، سنغوص لاحقا تحت الماء لأننا نطارد إل جران ماجا حتى النهاية. هناك يمكن لإل جران ماجا أن يختبئ بشكل ممتاز بين القصب في سيقان الأعشاب. نبحث الآن عن إل جران ماجا. نعم، لأنه لا يمكن رؤيته بعد الآن، ولكن ها هو. انظروا، كنا قد رأيناه منذ فترة طويلة. لو كان قد اختبأ بين هذه الأعشاب، من الممكن بالطبع أنه يختبئ تحت الأعشاب. لا يمكننا رؤيته هناك بأي حال. سنطير الآن بدائرة بالمروحية لمدة دقيقتين فوق سطح الماء، فوق البحيرة بأكملها، وبعد ذلك نغوص مع الطائرة بدون طيار الخاصة بنا في الماء، لأنني لاحظت للتو أن إل جران مايا دائما يظهر بشكل عفوي من الماء. لا توجد هنا أي قواعد. إنه يأتي يذهب، يأتي يذهب. نواصل الطيران وننتظر. الحظ في صالحنا وفي صالحك. سأتابع الآن كابل الطاقة. ترون كابل الطاقة يقود
إلى اليابسة. نعم، إلى أين تؤدي هذه الكابلات؟ لابد أنها تأتي من مكان ما، والأهم من ذلك لماذا هناك كهرباء في الماء؟ هل تعتقد أنني أستطيع شحن هاتفي في البحيرة؟ شحن هاتفك؟ لا أعرف. لماذا لا؟ ثم تهبط بالطائرة وتقوم بشحنها هناك. لا أعتقد أن هذا سيعمل، ولكنكم ترون هناك كابل وهو يؤدي إلى هذه النوافذ، وهذا طويل جدا. ظننت أنه كان مجرد قطعة من الكابل، لكنه كثير جدا وكابلات طويلة جدا. سنطير معكم مرة أخرى، لأننا من الأعلى كانت لدينا أكبر الفرص لرؤية الجران ماجا. ربما نرى فقط ظله وهو يسبح عبر البحيرة. فكرة جيدة، واحرصوا على المتابعة بالتأكيد. يجب أن تكونوا حذرين. إذا رأيتم الجران ماجا فأعلمونا بذلك. يا إلهي، أنا متحمس جدا لرؤية ما سيحدث الآن، ولكن الشيء الجيد هو أننا نعرف أن الجران ماجا هناك، فقط لا نعرف ما يخطط للقيام به. شيء ما طار للتو إلى الماء هناك. هل رأيتم يا جماعة؟ ليس من الآن يفترض أن يكون هناك بعض. لقد رأيتموه مرتين. لا أعرف، ربما يكون أيضا من الأسفل. لا، لابد أن شيئا قد سقط في الماء. أطلق من الأسفل. نعم، لكن من ترون هنا أين؟ جميع الدوائر على الماء. هناك شيء ما لا حدث. توجد قطعة أرض ولا يوجد أي أشخاص. والكناية هو في كل مرة تقول ذلك يكون الجران ماجا موجودة. يمكنكم رؤيته. ماذا يفعل الجران ماجا هناك؟ أعتقد أنه قد رآنا الآن. أعتقد أنه نظر إلى الطائرة المسيرة بعينه 100 بدقة. هو يعلم أننا نراقب البحيرة بالطائرة المسيرة. لكننا لسنا وحدنا، عندنا وجودكم. لحسن الحظ انكم ما زلتم هنا. لحسن الحظ تشاهدون الفيديو حتى للنهاية. اقول الآن نطير لأعلى وبعدها نغوص بسرعة كاملة. لكني آمل ألا يأتي الجران ماغا في اللحظة التي ندخل فيها الماء مع الدرون، وإلا سندخل ببساطة مع الدرون داخل فمه. نعم بالطبع، عندها ستكون الدرون في معدته ولن أخرجها من هناك. هناك سينتهي الفيديو ولن يكون لديكم شيء آخر. لكن علينا أن ننظر. أريد بشدة أن أعرف ماذا يحدث تحت البحيرة. الكناية مجددا. هل كنت بتسقط الآن؟ هل كانت الطائرة بدون طيار استضيع؟ أصدقائي يا رجل، سنبحث الآن مرة أخرى في البحيرة. لابد أن يكون الكناية قد ذهب إلى مكان تحتسب ما. الآن اللي كان ما يكون فيه، لكن سنكين من الطيران إليه بشكل جيد جدا. لا أراه، لقد اختفى. لا أرى سوى هذه البقع الزرقاء في كل مكان على المياه الخضراء السامة. فقط هل أنت متأكد أنه الآن قد غطس بالفعل؟ ربما هو الآن في قاع البحيرة. استعد. ضع على نظارتك للغطس. والناس استعدوا. نحن الآن نغوص بطائرتنا بدون طيار في الماء ونبحث تحت الماء. أي أن مايا، نريد أن نعرف ما يحدث هناك في الأسفل. ماذا يحدث 3 هناك؟ 2 1